السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ديالي وصفات حياه شاناني. وان شاء الله غادي ندير معكم واحد التشكيله نتاع الصابلي بطريقه جديده وسهله. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ندوزو على بركه الله المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. اول حاجه كنجيب واحد الاناء كنوضع فيه تقريبا 125 غرام زبده مارغرين او نتاع البواطه. كنضيف عليه ربع كاس من السكر ثقيل او سكر كلاصي. وكنجيب واحد الدراب يدوي وكنحاول ندرب مزيان تيتجانسوا ليا هاد المكونات. من بعد غادي نضيف واحد البيضه وما تنساوش قبصه ملح. ومن بعد كنجيب تقريبا واحد ملعقه صغيره من سكر الفاني كيبقى كمناسب. وهنايا كنضيف تقريبا واحد ربع كاس العنبه نتاع النشا او المايزينا. ومن الافضل كنستعمل اليد ديالي يعني باش نتحكم في القوام تاع العجينه ديالي. بالنسبه هنايا المكونات غادي نخلطهم مزيان حتى نحصل على واحد القوام تاع الكريمه. من بعد غادي نضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار من الكاكاو المر. من بعد ما خلطت مزيان المكونات هنايا غادي نضيف الدقيق الابيض او فرينه. وبالنسبه للدقيق الابيض كتحاولوا عينكم ميزانكم كتضيفوا على حساب المكونات اللي ضفتوا او القوام اللي تحصلتوا عليه. من بعد ما ضفنا داك الكاكاو المر وايضا ضفت واحد ملعقه صغيره اللي ما كتكونش عامره تاع الخميره الكيميائيه كتكون ممسوحه. وكنحاول نجمع العجين ديالي شويه بشويه بالدقيق الابيض. وحاولوا يعني كتحصلوا في الاخر على واحد العجينه اللي كتكون رطبه ما تكونش قاصحه باش ما كتعذبكمش يعني في التشكيل ديالها. هنايا غادي نحاول نجمع العجينه ديالي بالدقيق الابيض ومن بعد غادي نرجع معكم. بالنسبه للعجينه من بعد ما جمعتها غادي نديرها في واحد بلاستيك غذائي وكنخليها ترتاح في الثلاجه تقريبا واحد 2 سوايع. هنايا العجينه ديالي من بعد ما ارتاحت غادي نجبدها من الثلاجه ونحاول نديرها على شكل حربله. كما كتشوفوا العجينه ديالي هنايا درت لها واحد الحربله كما هذا الشكل. ومن بعد غادي نحاول نقسمها على 3 الاجزاء. وبالنسبه لهذا الصابلي يعني كيبقى لكم الاختيار كتزينوه كيف ما بغيتو كتشكلوه كيف ما بغيتو. بالنسبه لي انا استعملت هاد المراشم يعني 3 تاع الزويقات او مراشم. كل مرشم كيكون عنده شكل اللي غادي نزين به او نشكل به الصابلي ديالي.
انا كما كتشوفوا كنجيب واحد بابي غذائي او ورق غذائي، وكنحاول نسرح عليه العجينه ديالي، كتكون في الوسط وكيكون داك الورق الغذائي من تحت ومن الفوق، نحاول نسرحها مزيان. بالنسبه للسمك تاع الصابلي ضروري كيكون رقيق، حيت كنحطوه في الفران غادي يزيد في السمك ديالو، اصلا يعني فيه ديك الخميره الكيميائيه اللي غادي تزيد له في السمك ديالو. من بعد ما كملت التشكيله نتاع الصابلي ديالي، هنايا غادي نديرو في الفران وكنخليه يطيب، وشويه نتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو وكتذوقوه كيف ما بغيتو نتوما. يعني الطريقه نتاع التزيين كتبقى اختياريه وعلى حسب الذوق نتاع كل وحده. وهذا الصابلي ديالنا بعد ما طاب، هنايا غادي ندوزو لطريقه التزيين اللي كتبقى اختياريه. هنايا كنجيب واحد لي مول بلاستيك كيما هادو، يعني تشكيلات كتكون تشكيله اللي كتبغيو نتوما كتختاروها وكتحطوها، يعني كديروا فيها داك الشكلاط الابيض او الاسود، كيكون مذوب، وكديروها في الثلاجه حتى يجمد. من كيجمد كيبرد مزيان، عاد كتحيدوه كتحطوه فوق الصابلي او فوق التشكيله تاع الصابلي ديالكم كما كتشوفوا معايا. هنايا غادي ندوز باش نزين الصابلي ديالي ونكمل معكم، وندوزو باش نشوفوا الشكل النهائي تاع الصابلي ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي تاع الصابلي ديالنا بعد ما زينته بطريقه جد بسيطه. بالنسبه للمكونات تاع الصابلي جد سهله، ونتمنى تجربوها، اكيد غادي تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للفيديو نتاع اليوم الى عجبكم ما تنساوش لايك، وايضا مشاركه الوصفه مع الاهل والاصدقاء على مواقع التواصل الاجتماعي. كنشكركم بزاف على المشاهده والمتابعه، نقول لكم في امان الله، ونتلاقاو فيديو جديد ووصفه جديده من وصفات حياه شانيل.